مزمور 31 لقاء المغنيين مزمور لداود. عليك يا رب توكلت، ما تسيبنيش اتكسف على طول، بعقلك نجيني، ميلي ودنك بسرعة انقذني، كون لي صخرة حسن بيت ملجا عشان انقاذي، لان صخرتي وقلعتي انت، عشان خاطر اسمك تهديني وتمشي قدامي، خرجني من الشبكة اللي خبوها ليا، لانك انت الحصن بتاعي، في ايدك احط روحي وديعة. فديتني يا ربي اله الحق، كرهت اللي بيراعوا اباطيل كذب، اما انا فعلى الرب توكلت، اضقت اتوفرح برحمتك، لانك بصيت للذل بتاعي وعرفت في شتايت نفسي، وما حبستنيش في ايد العدو، لكن قومت في الوسع رجلي. ارحمني يا رب لاني فديت، باظت من الغم عيني، نفسي وبطني، لان حياتي فنت بالحزن وسنيني بالتنهد، دافع بذنبي قوتي وداب عظمي، عند كل اعدائي بقيت عار، وعند جيراني كلهم ورعب المعرفي، اللي شافوني بره هربوا مني، اتنسيت من القلب زي الميت، بقيت زي اناء بايظ، لاني سمعت نميمه من ناس كتار، الخوف محوط بيا عشان مؤامرتهم مع بعض عليا، فكروا في انهم ياخدوا نفسي، اما انا فعليك توكلت يا رب، قلت الهي انت في ايدك اوقاتي، نجيني من ايد اعدائي ومن اللي بيطردوني، نور بوشك على عبدك، انقذني برحمتك يا رب، ما تسيبنيش اتكسف لاني نذهت لك، يتكسف الاشرار يسكتوا في الهوية، تخرج شفايف الكذب اللي بتتكلم على الصالح بوقاحة، بتكبر واستهانة، قد ايه عظيم صلاحك اللي حوشته للي بيخافوك، وعملته للي بيتكلوا عليك من ناحية ولاد البشر، تسترهم بستر وشك من مؤامرات الناس، تخبيهم في خيمة من خصام اللسنة، متبارك الرب لانه خلى رحمته عجيبة ليا في مدينة متحصنة، وانا قلت في حيرتي انا اتقطعت من قدام عينيك، لكنك سمعت صوت التضرع بتاعي لما صرخت ليك، حبوا الرب يا كل اللي بتخافوه، الرب يحفظ الأمانة ويجازي كتير اللي بيشتغل بالتكبر، تجمد وتتشجع قلوبكم يا كل اللي بيستنوا الرب.